مقلع على المايك، اتمنى نسوي على ال beat، ووقت القيادي الرحمة الشخصية على ال house. تعال اشحط لي اختك يا اخي المنيكة، تعال بنيك اختك على اللحن مراد على المدار، بنيك اختك طعميها ابو الشار، بنيك اختك على ابو الشار، وزد بكريس خواتك قطع شرار، بنيك اختك زوج صلاح، واختك ما تشبه بارواح حبيبي زب فلاح، وانا بنيك اختك انا مرتاح، وزب بشفرات كس اختك تفتاح، واختك من ضرب ولا تشلح، ولا بنيك اختك طعمية تفاح، واختك بتقلب على ايه وتصيح فاح، واتبع جنبك المرتاح، انيك اختك بزب ياسين، وانيك اختك بسوي قيمة، وافتح كساس خواتك من يسار لليمين، واضرب ولا بطيز اختك بالمراقبين، وانا بنيك خواتك طعميها التين، وانا بنيك اختك وزب بكساس خواتك مبين، وبنيك خواتك بزب الرامين، وزب بكس اختك راح يليك، انيك اختك برضو الزار، واختك تنتك عزب الدور، وزب بكس اختك لما يفوز بكساس خواتك بزور، وانا استلخ بزاز خواتك على ايه والدور. استلم لك اخر منيوك استلم. تعال قيادي بن حمى الشخصية، لانيكا تجذب نبيل، لانيكا تجذب في السبيل، واختك بتقلد عني في كسي مرات حسبيل، وشام مطرح ما تجذب هذا الطويل، وصدقني انت يا اخي المفتوحة صرت من مضرب يدي صرت هبيل، وانا قلت لخواتك زبد كاس خواتك مبين، لانيكا تجذب رئيس المافيا، واختك من مضرب غير خايفة، لانيكا تجذب الطريطاني، وانا مربب خواتك على المرتباني، واختك من مضرب غير تجنب جاحاني، لانيكا تاكليزما لا لا، لانيكا اختك وطاطا ترمز زبالة، واخت اختك زبي لا لا، لانيكا تقعد عم مشرب الويسكي، واخت خواتك بالتاكسي، وانا اشرب خواتك عصير بيبسي، شلون انا ويا خواتك بدي يسيبني، يعني كساتك من مضرب غيري راح يدخل بربي. تمام يا اخو منيوكي، لانيكا بالتابو لما ايه دخل كسختك قلت له انت وحدك كيوت، وزبي بشفات كسختك راح يفوت، لاني ريحتك اللي اسمها زهراء، وزبي بشفات كسختك خواتك راح يدار، وشفت كسختك كانه احمر مثل الدراق، وانت بتقلي عليه فقرتني تغطية، وانا بقلك بقدام ايري انت كلك واحد فرق معاق، وكسختك المضرب ايري راح ينهار، وانا ببلش بديك بخواتك ليل ونهار. ترى مع اخو المنيوكي استلم هالكسرة الثانية عكستوس اختك يا اخو المشنفي، اطلس خواتك تكسر بني على الحيوان ابن الحيوان.